ولك انت شلون تسوي هيجي؟ ها؟ شلون تسوي هيجي؟ قل لي، مقصر وياك انا بشي؟ انا نفر زين بابا. انت نفر زين؟ ولك العراقي ما جاي ياكل لك. احسن اكل جاي اجيب لك. بابا، انا كل يوم شغل بابا. انت كل يوم شغل؟ موريلا، انا موريلا. جاي اعطيك بالشهر $500، وفوق هذا كله هيك تسوي وياي. اسف بابا. اسف؟ شلون تسوي هيك؟ ولك لو مربي العتوي ولا جايبك. بابا، انا نفر مو عتوي بابا. هاي ليش تضربه لك؟ اليوم اكسر ايدك اليوم. حدك وقام. هاي شفته ضعيف استقويت عليه، شفته غريب وعايف اهله وناسه تستعبده، ولك ليش؟ هذا الوجه البريء هيش تطقه وهيش تسوي؟ وعلى اليمن ولك، على اليمن، هاي لو عراقي ما تسترجي تمد ايدك عليه لين يجيب اهله وعمامه ويحرق لك المحل حرق. ولك وين الرحمة؟ وين الانسانية؟ ولك انت تعرف هذا شو مسوي؟ شو مسوي؟ مخلص بطل زيت على راسه، ولقيته مشيس الثاني يريد ياخذه. يعني انت هاي كتلتك كلها على مود زيت؟ ايه. لا، لازم تطق اكثر حبيبي، هو زيت يتحصل تعال. شنو ماخذ بطلة زيت انت؟ بطل ونص بابا. بطل ونص، بطل ونص، ولك هو وين الزيت؟ العراقي ما يصرف زيت بقدك. منورين شباب بنات، اهلا وسهلا يابا. عرقي عندنا بعد بنقالي لابس قميص سماكي، يابا شاروخان يابا تعال، قلت له من اخوك تعال يابا، حيا الله العدالة باتمان عمي عراقي، طبعا ذاك بالاخير العراقي كل عزل يا طامة، لابس الاخضر يقول بلغم، حيا الله ابويا، مشاركات تعاليق عمي لايكات فجروني ارجع طشاني لايك عمي عركة ما يتعوض. يلا بنقالي، الله بنقالي ينضرب بعده نوتيلا، نوتيلا يخبط خراب. باتمان، باتمان انت يعني عدالة، تحقيق، انسانيه، قوة، ما شاء الله منطيك كل شيء وكل شيء. الله يا باتمان، الله يا بنقالي. ولك الزيت صاير اغلى من البيره وانت تصرفه على شعرك بعنا مدسمل مدسمل النوم. ما في معلوم بيره بابا. ما في معلوم لا بابا انا في معلوم، في معلوم. ولك شو اسوي بيك؟ تعال تعال تعال. هذا انت المعوده، انت المعوده. تضم عنا شكو حصة تموينيه تضمها عنا. بطل زيت وين يتحصل عني؟ بطل زيت تضم عني، زيت حي، زيت تايرات، زيت مال السيارات تضمه، تمام؟ انا نفر زين بابا، انا شب شب زين؟ حيل وياك، حيل وياك، انت المطي المجال. انا هسه راح اتوكل، تحتاج شيء هذا ادبت لك اياه بعد. رحم الله والديك. بخدمتك انا وبخدمه الحصة التموينيه. خلاص. يلا استنى استنى. ايش تسوي؟ وبعدها بربع ساعة. باتمان عمي الحق، صرت مشهور، صورني، انشر حسابي. ليش؟ مقطعك منشور، واصل ترند ربع ساعة 5 ملايين. 5 ملايين. شوف شوف. هاي امتى صورت؟ الساعة صورتك انا. شو؟ لا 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 لا. شنو؟ حاجة عليك حقوق الانسان. حقوق الانسان. إيه. بوها قوية قوية قوية. شنو؟ الامن الوطني هم يدور عليك. الامن الوطني؟ إيه. لا. شنو؟ بعد فضيحة وتقول باتمان يقتل بنغالي ويتجرد عن الإنسانية. قناة الفضيحة. إيه بعد حبوب عوفني، لا أعرفك ولا تعرفني. ولك يا عرفك لا تعرف، اتصل بوسه بوسه كذي والله. لا تبوسني وقت، لا تبوسني يا حبيبي. انتهت علاقتنا انا وياك، انت مطلوب لي حكومة. يا بس ساعدني رحم الوالديك، سحنا البنغالي نعتذر منك. سحنا يا رحم الوالديك. راح اصيح راح اصيح راح اصيح. صيح قبل لا يجون عمي يصورونا. كبير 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 كبير. بابا كبير، ابوس راسك بابا، راح تيجي قناة تلفزيونية تقول لهم هذا نفر قوت، هذا ما طقني مسامح، okay؟ هي بابا. ولك يوني بابا اروح سجن، اروح سجن بابا. روح بابا روح. هسه يجون امن الوطني وهاي يقول لهم هذا نفر قوت، وانا ماما انت نفر مو علاج ببنجلاديش مريض؟ اها. انا اتكفل علاج، بس قل لهم هذا قوت. هي بابا. وزن شلون بابا بابا كبير، وش تقول بيجي وشني زي بابا هذا ليش يغلط بابا؟ انا ما غلط عليه بابا. انت ايش حكيت؟ انت كحلة تعميها، ما عليك علاقة، هذا حمار زندبار هذا، ما عليك. زندبار ما هي. بابا كبير، تريد اجيب لك سيارة، هاي سيارة الوطاطه بيعها واشتري لك واحدة، بس مو تفضحني قدام العالم. ما هي بابا. ما هي. بابا بابا تك بطل زيت، حط الشعر ميتاب ميتاب شعر سرع سرع سرع. بطل زيت بابا؟ ايوه بطل زيت. انا موافق بابا، مسامح كريم بابا. بطل زيت لا، بطل زيت ما هي. احب قدام العالم كلها اعتذر من اخوي كبير واقول له ان شاء الله انت مسامحني. مسامح كريم بابا. بوسه كبير بوسه، وان شاء الله هو راح ياخذني البنجلاديش وياه هناك. شو علمتك كبير؟ هاي روح يا الهند ابنك، هاي روح. شاعر ما طق من البداية. خل وبعد ما تم الصلح. بعد شو تريد؟ شو خابوكي برجر بنتين هاي شفتيها، يعني ما قصرت وياك. بابا انا ما اريد برجر. شو تريد؟ اريد باكر. اقول هذا ابو البرجر ابو عز امك ما ماكل منه. مسامح ولا مو مسامح؟ سامح بابا، مسامح. يلا الزبد عبالي طيح حظك غير العافية. لا بابا، ما الزلاطة هذا. لا لا، جاي اقول لك لا، قلت لك والله، قلت لك لا زين، لا تصرف العراق ما بقدر يصرف. اذا عجبك الفيديو اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات وانشر الحلقة بين اصحابك، وانتظرنا بالفيديو الجاي. اشتركت لولا؟ يلا اشترك.